الاطفال. هو اهم حاجه ان فكره السيرك دايما مرتكز على الثقه بالنفس، وان انا واثق كمان في اللي حواليا، وان احنا قادرين ان احنا نتفاهم من غير ما يبقى فيه اي كلام ولا اي حاجه، وقادرين ان احنا يكون في عندنا القدر من الاريحيه اللي احنا نتعامل فيه مع بعض، ونشيل كل المشاكل وكل الخلافات اللي ما بيننا عشان نعرف نطلع حاجه مع بعض. فده لازم يحصل. في التكوين ده كله محتاج كم او قدر كبير قوي من التفاهم وقدر كبير من التواصل اللي ما بيننا، وان احنا يكون عندنا اصلا كمان ثقه ومسؤوليه في بعض. وهو دايما نفس فكره ان كل ما بنكرر الحاجه كل ما بنتعلم اكتر، وده اللي احنا بنعمله من اول بدايه النشاط خالص. هو اصلا نشاط تراكمي، يعني المجموعه دي بقى لها 3 شهور وبفضل انها شغاله لحد دلوقتي. فكل شويه كل واحده بنبدا نزود في الحاجات، واحده بنبدا نزود في الحاجات. ومهارات التواصل ومهارات كمان اللي هي العرضيه الموجوده بتبدا تتطور مع الوقت ومع كمان التقنيات. بس دايما طول ما هو في تطور في مهارات التواصل ومهارات التفاهم والحاجات اللي ما بيننا والثقه، بيبقى في تطور كمان في التقنيات. احنا دايما مع نهايه كل نشاط بنعمل الدايره دي دايره الختام، بنبدا نتكلم فيها عن الحاجات اللي عجبتنا، الحاجات اللي ما عجبتناش، الحاجات اللي كانت حلوه النهارده، ولو في مشاكل او في اي تحديات قدامنا بتقابلنا بنبدا نقولها. وبعد كده في الاخر بننهي النشاط بحاجه جماعيه عشان نجمع الطاقه. ودايما بنتكلم في فكره السيرك وفكره النشاط الاكروبات اللي احنا بنعمله ان هو طاقه. على قد ما بتدي طاقه جوه المجموعه، وعلى قد ما بتدي طاقه للناس اللي حواليك، وعلى قد ما بتاخد طاقه منهم بيبدا النشاط ان هو بيتطور، بيبدا الحاجه بتبان بشكل حلو. وهي دي الروح اللي احنا بندور عليها جوه النشاط.